نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب. كان أحمد يقول البدع بيننا وبينكم الجنائز. والقراءة والعمل بما يقرأ الإنسان وتطبيق ما يقرأ الإنسان، هذا سبيل الرفعة. أما الذي لا يتعظ بالآيات فهذا لا ينتفع. وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. بل الذي أوتي الآيات ولم يعمل بها قد شبهه الله سبحانه وتعالى بأقبح الحيوانات في أخس صورة من صورها. شبه الله جل وعز من آتاه القرآن ولم يعمل بما فيه من الآيات بالكلب. وليس الكلب فقط، بل الكلب في أخس صورة من صوره، ألا وهي حالة اللهث التي يجري فيها الكلب ويخرج لسانه. قال جل وعلا: واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها. إن الله يرفع بهذا الكتاب، ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. نسأل الله العافية والسلامة. الكلب أحط الحيوانات وصوره الله، شبه الله من ترك هذا القرآن والأخذ به بعدما أوتيه والعمل بما فيه بأقبح صورة لهذا الحيوان القبيح، ألا وهو إيش؟ حال اللهث. واسمعوا بالعكس، التعليم وقبول التعليم والعمل بالتعليم رفع به الكلب من أخس أحواله إلى أعلاها. وذلك في قول الله جل وعلا: وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه. الكلب يقول فيه النبي صلى الله عليه وسلم: إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليغسله 7، إحداهن بالتراب، أولاهن بالتراب، أخراهن بالتراب. هذه شاذة، أصح الروايات أولاهن أو إحداهن، لأن الأخيرة إذا كانت تراب يحتاج إلى 8، إذن أولاهن أو إحداهن. هذه نجاسة الكلب مغلظة. إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليغسله 7. عند الصيد يمسك هذا الكلب، ألا يباشر لعابه الصيد والفريسة؟ لعابه ألا يباشر الصيد ويباشر الفريسة؟ يباشره. لم يأمرنا بالغسل، مع أن اللعاب يسيل ويمسك بفمه، وهناك في الماء أمر بإراقته وغسل الإناء، فارتفع بسبب قبوله للتعليم. والذي أوتي الآيات ولم يعمل بها ولم يقبل هذا التعليم ينخفض، فشبه بالكلب. فانظروا هاتين الصورتين المتعاكستين، في من حقه أن يرتفع ولم يرتفع، وفي من حقه الاتضاع وارتفع حينما قبل التعليم. فنسأل الله سبحانه وتعالى من فضله. إذا ما قالني ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.